Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. رح نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما إلكم غير تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة إضافية. منذكركم إنه مكاتب Best Seller بتفتح كل يوم من 7:30 الصبح لل7:30 المساء وحتى يوم الأحد. صار فيكن تحضروا الايس كريم على الطعمة يلي عبالكن اياها بطريقة كتير بسيطة وسريعة مع ice cream maker يلي سعرها بس $68. هي مكنة لصنع البوزة بالبيت بطريقة سهلة، والأهم كتير healthy، لأنه فيكن تعملوها بس من فواكه بلا ما تزيدوا عليها حليب أو سكر وتصير أدسم. لتستعملوها بدكن تفتحوا الغطا من فوق وتنزلوا الفواكه يلي بدكن، وهون بدي الفت نظركن انه فيكن تحطوا نفس نوع او تشكلون ورا بعض حسب كيف بدكن تقدمون. وهيك بينزل عنا اطيب بوزة للتقديم بوقت كتير سريع. اكيد الفواكه كلها بدها تكون frozen او مفرزه. حتى اذا عبالكن تدسموها اكثر فيكن تكسروا مع الفواكه بسكوي او تحطوا حبوب الشوكولا او يلي بدكن اياه. هلا العرض مع كل شراء مكنه ice cream maker بيطلع لكم electrical mini fan المهضومه يلي بتنحط بالبيت، بالمكتب او بالسيارة مجانا. اتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55 واحصلوا على ال ice cream maker بس ب $68، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. ال 3D هبة جديدة بعالم التكنولوجيا، ما حدا ما جربها وتعرف عليها. VR Box هو virtual reality glasses سعره $48. هال glasses يلي بخلينا نشوف الفيلم يلي بدنا اياه 3D او ثلاثية الابعاد. لتقدروا تستعملوه بدكن اول شيء تنزلوا VR Box application على اي موبايل حاملينه. هال application فيها افلام والعاب. رح لكم طريقة الاستعمال. بتحطوا اي موبايل بال VR Box هون بالجارور، بتسكروه وبتختاروا الفيلم لتحضروه او اي لعبه يلي عبالكم تلعبوها، وكله اكيد ب 3D. VR Box بسعر $48 رح يخليكم up to date مع ال technology. هون بدي اذكر انه مع كل VR Box بيطلع لكم هديه لعبه ال Bear Dream for free. كمان ما لكم الا تنزلوا ال application على اي موبايل حاملينه وتلعبوا فيها مثلها مثل ال VR Box. اتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفه اضافية. Shoe organizer شبه خزانة بتنظم وبترتب الأحذية. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة لعلب وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا عملية الاختيار تبع ال shoes بلا ما نتلبك بفتح العلب المسكرة يلي بتكون مجمعة بالخزانة. بسعر $26 بتحصلوا على shoe organizer قياسها مناسب كتير، 60 ب 55 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها مناسب ومرتب. ب $26 فيكن تحصلوا على shoe organizer هالشبه الخزانة يلي كتير مرتبة، ومثل ما قلت لكم وزنها خفيف ومناسب. العرض هلا مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55 وب $26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على رقم Best Seller 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. منذكركم انه مكاتب Best Seller بتفتح كل يوم من 7:30 الصبح ل 7:30 المساء حتى يوم الأحد. تابعونا دايما على MTV.